رايح. تاع الريوه. تاع الريوه ماشي voilà exact. ال branchement تاع الريوه في la gare تاع الريوه. ديك النقطة البيضاء واش هي؟ هذيك النقطة البيضاء هذيك الخرجه تاع ال tunnel. جاي هنا في الوسط. قديم. شوف شوف. عين قديمة هذه. شوف شوف شوف. يا الله. لا تسمح شيء. شو جمال زيد الظلمة لا لا. ايه شعلنا انارة تاعك مع جمال بارا والاكتشاف. يا الله. واخيرا وصلنا للعين. شو جمال؟ برده؟ برده bien glacée. الله يبارك. ما شابه بك عين شابه. جمال كلمة. ورانا رايحين جمال اليوم؟ السلام عليكم خوتنا. اليوم ندوكم لواحد العين جديدة اكتشفناها. ايه. كنتينا تاع عريوه، ال branchement تاع عريوه، la gare. la gare. في la gare تاع عريوه، دوك راهي دخلت تاع ندخلوا لل tunnel، جاي لداخل ال tunnel جمال. هيا bien كيما راكم تشوفوا هاي لك عين تركي، هاو جمال رايح. Bon نتلاقاو لداخل في ال tunnel. واخيرا وصلنا. كاين واحد الحاجة، واحد النقطة بغيت نقولها لهم. وشنو هي ان شاء الله؟ ريح. شفتوا اللي تبان نقولوا هذه الدخلة تاع ال tunnel ولا الخارج؟ سمحنا دوكا ورانا في عريوه. رانا في ال branchement تاع الريوه. تاع الريوه ماشي voilà exact. في ال branchement تاع الريوه في la gare تاع الريوه. ديك النقطة البيضاء واش هي؟ هذيك النقطة البيضاء هذيك الخرجه تاع ال tunnel. وين جاية هذيك البار؟ بصح هذيك تبان لك غير هنا. ايه. بصح هي راهي بعيدة بالك واحد 4 كيلو ولا 5 كيلو. هكذا. ايه. شوف. خرج الريوه تخرج فيه وتزبوه. تو تزبوه شوف بعيدة بعيدة. Parce que اللي يجي هنايا تبان له يقول لك اللي هي ونخرج بصح هي بعيدة. وشنو بعيدة؟ واحد لازم يريسكيش هما. Voilà. هيا bien. Donc حنا حاليا رانا داخل نفق تاع محطة عريوه اللي كان في وقت فرنسا انذاك في 1900، اللي دشنوها في 1974 1874 1874 باسم محطة مارغريت، ولحد الساعة مازالت مكتوبة déjà راهي في هذا la gare. Donc حنا بينا نتوغلوا لداخل. شو جمال زيد الظلمة لا لا. ايه شعلنا انارة تاعك. شعل انارة. Donc donc حنا راح نعرفوكم على واحد المنبع مائي جاي هنا في الوسط تاع هذا النفق مع اخوكم جمال بارا كالعادة. مازال بعيد جمال؟ مازال شوية بعيد. مازال شوية. واخيرا وصلنا للعين هذه. هذه هي العين اللي قلنا لكم عليها. هذه هي جمال. Voilà. Voilà. ما شاء الله هي باردة. باردة. كنا نشوفوا درجه الحرارة منخفضة بزاف هنايا. مصدر تاعها جمال. Les sources هذه تجي من الجبل. نعم. شوف parce que فوق ال tunnel كاين جبل. جبل ايه. غابة منورة ماشي؟ ايه. شوف منا. شوف. هبط goutte à goutte ها. هبط منا. ايه voilà. وخادمين لها هنايا bassin. مخدومة كيما الصواعد والنوازل ولا يسموها. شوف. شوف ال bassin تاعك فمخدوم. سبحان الله. شوف. اسمع هذا مخدوم وقت فرنسا صح؟ قديم باين. قديم. شوف شوف. عين قديمة هذه. شوف شوف شوف. يا الله. لا تسمح لي شوف. ما شاء الله. باردة glacée. شوفوا كيما رانا نشوفوا هنا خاوتنا هذيك الدخلة تاع ال tunnel شوية بعيدة، ومن هذيك النقطة اللي نشوفوا فيها اللي هي كامل اللي هي خرجت ال tunnel. ما من ثم هي مخدوم على الجهتين ومخدوم على الجهتين. اسمع عباك واش تخدم منهم من بعد الطول. راج شوف هنايا واش هي مش خادمين لها ال bassin هنا راهي تعمرت. صح كون خادمين ال bassin بصح شوفها مخدومة سبحان الله. ثم الصواعد النوازل. شوف حنا خاوتنا ما ننصحوكمش باللي تزوروا هذا المكان ولا تزوروا هذا المنبع، parce que على بالكم باللي فيه risque وهنا ال train donc رايح جاي. حنا حبينا نعرفوكم على هذا المنبع تاع risque. هذه البلاصة تلقى ال train هنا ما عندكش وين تروح فيه. كاين جاي donc والو ممنوع انهم يجوا لهنا، ممنوع منعا باتا انك تزور هذا المكان. والله صح حبينا نوريكم العين هذه. حنا حبينا نعرفوكم على هذه المنطقة. كيما bon كاين ناس جربوا هذه العين قال لك bon مليحة للنفخ، surtout اللي عنده سطر كامل يشرب منها يريح. والله يريح جماعة بزاف سيوها مليحة سيوها مليحة. donc هذه يا خاوتنا، نتلاقاو ان شاء الله في فيديو اخر مع جمال بارا والاكتشاف. يا الله. نتلاقاو في الخرجه.